What's good الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد. So في هذا الفيديو الدراري وصلتنا واحد la commande، حيت déjà درت لكم الدراري هذا الفيديو هذا وبزاف الناس الدراري عجبهم، كاين اللي عجبو وكاين المهم راكم عارفين. واليوم الدراري وصلتنا واحد ال commande الدراري، ودابا غادي تهبطوا معايا وغادي تشوفوها كي دايره. المهم انا براسي باقي ما عارفاش كي دايرة الدراري. المهم باش ما نطولش عليكم بزاف، يلا. يلا الدراري غادي نشوف commande، راه باقي ما عارفش الدراري. ها هي الدراري البسيكلات ديالنا رابطين هنا SH ديال الدراري. فهمت؟ نعاود لكم واحد story time. الدراري نخرجو. المهم الدراري حنا جبنا la commande. المهم هما المعلومات ديالي كاين كلشي هنا الدراري. So الدراري غادي نطلعو للدار وغادي نقلبوها الدراري ونشوفوها كي دايرة اللعبات كاملين. المهم خليكم معنا. المهم الدراري حنا وصلنا للمستودع ديالنا. المهم ها هي المستودع، غنخويو هادشي الدراري بعدا فين نديرو ال unboxing. هاد المرة الدراري جبنا مقص باش ما نساوهش عاوتاني. المهم الدراري هي la commande ديالنا، كاينه النمرة هنا ما تبانش لكم الدراري. So لا ما نحتاجوش الدروق ولا نقص، غير هنا الدراري صافي. هذيك الدراري خليو لي في ال commande شنو هي، واخا بعد دقيقة ما كايناش غادي تعرفوا شنو هي. المهم دابا بلا ما تغش، نصيحة بلا ما تغش، دابا قول لي شنو كاين في هاد الكراتين. بزاف غادي يقولوا لي سيدي ما يمكنش تكون قبيه، ما كدير قبيه، كدير الدراري في ال sachet، ما كديرش بحال كي كتشوف في الفيديو. انا الدراري انا مخرب. ترى كوبرا TM راه ماشي كوبرا الدراري، وكان راه الشبيه ديال الكوبرا ماشي الكوبرا بالضبط. هذا واحد النوع، دابا نقول لكم الدراري. باش نحيدو هاد اللعيبة ولا بلا ما نحيدوها نخليوها made in China. Made in China صافي. نشوف ال taille الدراري اللي عطاونا، كاينش ال taille مولف هنا فين كتكون الدراري ال taille، ما عطيناش كاع ال taille. المهم هاد الصدر ديال الدراري خديتها غير باش نبقى ندوز بها شوية الوقت وراكم عارفين. هي راه ماشي كوبرا بالضبط ولكن راه شبيه هاد الكوبرا. المهم كما قلت لكم غنبقى ندوز بها شوية الوقت، ماشي دي الصبر ديالي نيت اللي غنولي نخدم بها. المهم حتى انا déjà عندي الصبر ديالي الدراري، عندي الصبر ديالي ماشي غير وحده. ودابا نشوفو الفتلة الثانية اللي صدقو عاطينا جوج ليمنيات. لا ها هي الدراري. المهم شي حاجة اللي مزيانة الثمن، داك الثمن مقارنة بداك الثمن كتبقى لي مزيانة بزاف. نجيبو دابا الدراري الصبر ديالنا. So نقلبوها كذلك في هاد اللعيبة هادي، غنطرقوها عاوتاني. وحدة تفرقعت وحدة لا. اجي نشوفو التيكيتا هادي باش نبقى نمسحها لك عند شي وسيخة ما عارفين. تنجيب الفيديو الثالث الدراري ديال السبرديلات، غنحاول نجيب لكم الدراري شي كوبرا TN اخر ما كاين الدراري، غنجيب لكم شي وحده original. المهم ما غالياش الدراري، ما رخيصاش، فهمتوا الدراري. So الدراري دابا غادي نمشيو نجربوها الدراري ونرجعو لكم. المهم الدراري هاي كيفاش جاتنا مع السريويل حطينا داكشي ديال شوية تشرميل. المهم راه شي حاجة اللي مزيانه مقارنة بداك الثمن ديالها اللي رخيص، الثمن رخيص بزاف الدراري. مزيانه هي من ناحية الثمن ديالها هي هذيك، واخا واحد شوية جاتني في هاد ال sur عيان شويه، فهمتو؟ ماشي بحال واحد الوحده كتخديتها الدراري ب 300 درهم فيها sur شويه، فهمتي؟ كتحس بيهم original واحد شويه، ماشي بحال هذا. so كانت هادي النهاية ديال هاد الفيديو. خليو ليا في les commentaires الا بغيتو شي حاجة جايه، شي حاجة جديده، المهم تكون شي حاجة اللي هربانه غادي نصاوبها لكم. المهم خليو لي في les commentaires شنو بغيتو الدراري. ومهم راه كانت هادي هي السبرتيله كيفاش وصلتنا واللعيبات كاملين الدراري. so هادي la commande. الا بغيتو مازال نزيد نكوموندي على شي حوايج لي جداد خليوها لي غير في ال commentaire. المهم قبل ما يسالي هاد الفيديو خليو معكم like، اشتراك في القناه، فعلوا معكم الجرس. نتلاقاو في فيديو جاي، تهلاو.